السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا مرحبا بكم معايا في قناة الفن الراقي للأعمال اليدوية. اليوم إن شاء الله غادي تشوفوا معايا فيديو جديد. إذا كما كتشوفوا معايا هدية جد بسيطة على هذا الشكل بمناسبة نجاح أحد الأفراد العائلة ديالي. قدمت ليه هاد الهدية البسيطة، كنتمنى تنال الإعجاب ديالكم. اذا قبل ما ندوزو الطريقه كيفاش قديت هاد الهديه، ضروري ما تشوفوا معايا الادوات اللي استعملت باش قديتها. اذا عندنا قاروره على هاد الشكل اللي تكون متواجده في جميع البيوت، يعني خاصها تكون غير ديال الزجاج. عندنا هاد الورق اللامع اللي تقدروا تلقاوه في مكتبات، الورق الاسود اللامع. عندنا ايضا كارطون على هذا الشكل، كارطون مخصوش يكون كارطون خفيف. عندنا صباغة في اللون الاسود وحبيبات لامعة. اذا ادوات جد بسيطة. عندنا هذا شريط ساتان، عندكم اختيارين، تقدروا تختاروا اي لون بغيتو. عندنا هذا الخيط، الى ما عندكمش الخيط يعني بلاش. عندنا هذا المقص، مسطرة، طخنشواغ، قلم الرصاص غادي نحتاجو ليه. وايضا غادي نحتاجو مسدس الشمع. الا ما عندكمش مسدس الشمع عفوا، تقدروا تستعملوا اي غراء. كارطون غادي نقطعوه على هذا الشكل. غادي نقطعوا واحد على شكل مربع والاخر راكم شفتوا معايا خصو يكون على شكل مستطيل وطويل. إذن غادي نبدا نقطع على الشكل. من بعد ما قطعت الكارطون غادي نحاول نقيس نشوف واش جا قد الدائرة، باش يعني كما جا صغير. اذا كما كتشوفوا جا قد الدائرة اللي غادي نجربوها ايضا في الغلاقة قبل ما نلصقو. وايضا جا قد الغلاقة. اذا غادي نصبغوا هذا الكارطون باللون الاسود. تقدروا تستعملوا غير داك الورق اللامع اللي شاركت معكم في الاول. عندكم اختيارين، تقدروا تستعملوا داك الورق اللامع، وتقدروا تستعملوا ايضا هذا الكرتون، يعني داك الورق اللامع احسن. انا ما لقيتوش لقيت داك الشويه، ما لقيتش بزاف، وقلت نخدم على هذا الشكل. الى ما تواجدش داك الكرتون، تقدروا عفوا داك الورق اللامع، تقدروا تستعملوا غير هذا الكرتون وتصبغوا القاروره ديال الزجاج في اللون الاسود، وغادي ترشوها بدوك الحبيبات اللامعه.
كنتمنى ان شاء الله الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. غادي نتسنى كيف ديما غادي نتسنى لي كومونتير ديالكم. شكرا بزاف على التعليقات المحفزه. اذا من بعد ما صبغت هاد الكرتون غادي نحاول نرش عليه هاد حبيبات اللامعه على هاد الشكل. هكذا قمت ايضا بتلصيق هاد الورق اللامع على هاد الشكل. غادي نحاول نقطع من تحت الورق اللي عندي شيط. من بعد ما قطعت الجوانب من تحت غادي نلصق بمسدس الشمع على هذا الشكل. اذا كما قلت سابقا اللي ما متوفرش عنده هذا مسدس الشمع يقدر يستعمل اي غراء غير حطيو مع هذا مسدس الشمع تيحرق في اليدين. اذا كما كتشوفوا من بعد ما قمت بتلصيق هذا الكرتون غادي تشوفوا معايا كيفاش قديت هذا الشوشه على هذا الشكل. طريقه جد سهله تقدروا تقدوهم غير في البيوت ديالكم. كناخذوا هذا الشريط ديال الساتان وكنبقاو نجرو في واحد الخيط ضروري ما تيكون في الراس ديال الشريط. كاينه حتى طريقه اخرى ديال الخيط حتى هي سهله. الا بغيتو نخدمها معكم تقدروا تقولوها لي في لي كومونتير وغادي نخدمها معكم ان شاء الله في فيديو اخر. من بعد ما ساليت غادي نحاولوا نحزم في الراس ديال
ديال الشريط. تنقطعوا جميع الخيوط اللي عندنا خارجين من الجوانب، وغادي نحزمو من الوسط، عفوا ماشي من الراس. هكذا غادي نكمل في الجانب الاخر، وغادي نحاول نقدم في نفس الطول باش يجيو قد قد، يعني ما يجيش شي طويل على الاخر. اذا كما كتشوفوا معايا، من بعد ما ساليت غادي ندوز مرحله اخرى اللي هي تلصيق كرتون في هاد الغلاقه ديال القاروره. من بعد ما لصقت الكرتون، قديت هاد الوريد على هاد الشكل بشرائط الساتان، شريط الساتان عفوا. وغادي نجيبو هاد الحقيقة اللي كان متواجد عندكم. بطبيعة الحال التزيين تيبقى على حسب الاختيار. غادي نحاولوا نلصقوها حتى هي باش يعني يجي ديكور زوين. عندكم ايضا الاختيار تلصقوها في اي مكان بغيتو. هاد يعني هاد الوريضه هذه ما تسجلاتش. الا بغيتو طريقه، يعني طريقه جد سهله، غادي نديرها لكم فيديو اخر ان شاء الله. ما كاينش اللي كنظن، ما كاينش اللي ما تعرفش الطريقه كيفاش يتقادوا، راه سهله. من بعد ما قمت بتلصيق جميع كرتون داك الورق اللاصق، الورق اللامع، اختاريت باش نزين ايضا بهاد الشريط ديال الساتان. بغيت نكتب فيه الاسم ديال الشخص اللي بغيت نهديه هاد الهديه البسيطه. تقدروا تكتبوا فيها داكشي اللي بغيتو بطبيعه الحال. اذا على هذا الشكل، من بعد غادي تلصقوها في القاروره ديالكم هكا. غادي مخصنيش نلصق غير هكاك، ضروري ما ندير خاصني نحرق من الجوانب باش ما يبقاش يتشنتف داك الساتان، لاننا قطعناه بالمقص الجوانب. بان ليا من بعد ما ساليت، بان ليا داك الشابو خاوي. قلت علاش ما ندورش عليه بستراس.
نتوما الا ما بغيتوش ديروا هاد الستخاص يعني عندكم الحريه، ماشي مهم. انا غير بان ليا شي حاجه ناقصه، قلت ندير هاد الستخاص. كما قلت لكم التزيين تيبقى اختياري، كل واحد والذوق ديالو. اذا هكذا غنكون وصلنا للنهايه ديال الفيديو. الى فيديو اخر ان شاء الله. كنتمنى باش يعجبكم الفيديو ديال اليوم. الى اللقاء.